من أهم التقنيات التي أضافتها وزارة الداخلية حديثا وضع كاميرات في شوارع المملكة للتعرف على المطلوبين. شوف كيف طلع اسمي سامي الشيباني. تغطية لأفضل التقنيات التي استخدمتها وزارة الداخلية بوضع الكاميرات في الطرقات. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا نظام التعرف على الوجه، نظام جديد في وزارة الداخلية في مركز المعلومات الوطني. هذا نظام يتعرف على الوجه عن طريق مسح نقاط الوجه الموجودة في وجه الإنسان. في نقاط معينة في وجه الإنسان يتعرف عليها النظام في وقتها، ريال تايم، في وقت لحظة المرور الإنسان أو الشخص المطلوب يعطيه علامة، لو تلاحظ علامة تنبيه للأشخاص المسؤولين عن القبض أو عن الاهتمام بالشخص هذا. فكرة النظام مربوط بالداتا بيز الموجودة في مركز المعلومات الوطني، داتا بيز واضحة الصور عن طريق بطاقة الهوية أو عن طريق الجواز. فكرة النظام يسوي ماتش على الوجه من نقاط معينة. لو نلاحظ الآن سرعة تحليل النظام وتحديد الوجه، بجيب لكم مثال الآن. لو نلاحظ الآن تعرف عليه لحظتها، أعطاني تعرف على الشخص هذا، فممكن يكون مطلوب من جهات معينة. النظام الثاني سيعاقب جميع الأشخاص من تجاوز عبر مواقع التواصل الاجتماعي بالمقطع أو صورة. هذا النظام تحليل للوجه يجيبه 100%. كثرة الصور، كثرة الفيديوهات، كثرة المقاطع اللي فيها جرائم، فنبغى نتحقق عن الشخص عن طريق صورته، فهو يتعرف على نقاط معينة في الوجه. لو نلاحظ الآن أنا بشرح لك الآن مثال على أحد الصور الموجودة الآن. هذا الصورة الآن أحد الزملاء، صورة من الجنب يقول أخذناها من السوشيال ميديا. نبغى نتعرف على الشخص، تعرف على نقاط الوجه الآن الموجودة. بنسوي بحث يسوي ماتش مع الداتا بيز الموجودة. الداتا بيز اللي جبناها الآن خاصة بالموظفين، ما قدر من السكيورتي الموجودين ما نقدر نجيبه المواطنين كامل، فسوى لك ماتش مع الأشخاص اللي موجودين عندنا. لو نلاحظ سكور عالي فنقدر نجزم ان الشخص هذا هو الشخص المطلوب. يعني نقدر نتعرف على حتى يتميز بين التوأم. لو بجيب لك مثال الآن، بجيب لك شخص توأم الآن جربنا عليهم بين الشخصين، بس هذا بعقال ومعصب. بس بالشابين لو تلاحظ 7000 و2000 في فرق. حتى لو كانت لك لحية يقدر يتعرف عليك. موجود النظام هذا يطلع لك بياناتها كاملة، بس جدا متشابهين. يعني كيف قدر السيستم يميز؟ سبحان الله في نقاط معينة نختلف فيها، حتى لو كنت توأم يقدر يميز فيها. حتى النظام هذا يحلل الفيديو. لو تلاحظ الآن في فيديو بعض رسالة تنبيه ممكن عن طريق بريد إلكتروني. طبعا اليوزر ممكن يختار وسيلة الاتصال، وكذلك المصدر للرسالة ممكن يختار الوسيلة يتخاطب فيها معك. حاكم المستقبل. الرؤية تقوم على التغيير كإنسان مكافئ من أشياء الدول يتوامر وتتطلب الأصل منها التقنية. सऊदीया जदीद निज़ामी जी हदा शर्ता सैयारा हुआ मालूम इश्कालाम हुआ कलाम इस्लाम जदीद निज़ाम उल्लू अजनबी लाजमात हदा इतराम वल्लाह कसमिल्लाह अना पंजाब इंडिया पंजाब सरदार अना नफर माफी कोइस किदा गुल पंजाबी नफर माफी कोइस अना मरा इतराम अना मरा